تعالوا يا شباب، اليوم بدنا نسوي جرانولا. طبعا اذا بتعرف انت شو الجرانولا ممتاز. انا بعرف شو الجرانولا، بس طلع ايش؟ شوفان وشوية حب لوز. تمسك اللوز وبتفرمه بالمفرمة اليدوية. طبعا اوعك تستعمل المفرمة الاكبر، هيك حكولي، لانه لازم نلاقي اي يعني استخدام لهاي الجهاز. تمسك بعدين شوفان بتحطه فوقيه 3 اكواب شوفان، وبتحركه وهو ناشف لحتى يصير متجانس القوام. تمسك هاي القطعة بتحطها بدرجة حرارة 100 وتقريبا 180 درجة بالفرن، وتدخله 15 دقيقة. بس كل شوي افتح وحرك افتح وحرك. رح تنلعط ايدك بس مش مشكلة. بعدين بتجيب عسل خام بتنزله. شوف ما احلى العسل، اذا اشي محلي ممتاز. وبتزيد عليه جوز الهند، بس لازم يكون مدوب، زبدة جوز الهند مدوبة، مع شوية قرفة. شوف القرفة كيف البودرة طلعت. بعدين شوية فانيلا، بس لاحظ ما فيها كحول. إذا بتحط فيها كحول اصطفل بينك وبين ربك، احنا ما دخلنا فيه، ما دخلنا بهالموضوع. احنا طبعا لازم يكون ما فيه كحول بالمرة. وحرك لحتى يصير متجانس. وبعدين بترد بتزته على الشوفان واللوز المكسر، وتبلش تحرك فيه. بس تخلص التحريك تبعك هذا وتتأكد 100% انه المواد كلياتها صارت متجانسة. تمسكه وبتفرده على صينية. يعني بتحاول تفرده قد ما بتقدر بشكل متساوي، يمين شمال فوق تحت. تشوف كيف عملنا كت مشان يكون خالص، وترد بتراجعه. الفرن مو شغال يا شباب، بس دافي. 5 دقايق وبعدين بترد تطلع برا بتفرده. بتستعملوا هاي الشغلات اللي بدك اياها، بارفيه مرفيه. بس الاولاد بحبوه بالسيريال، وصحتين يا شباب.